Allahu alem. Şam Hazretleri böyle. Yeah. حضرة عائشة رضي الله تعالى عنها. يلا يا زوج. حضرة عائشة حضرة فاطمة حضرة خديجة رضي الله تعالى عنهم يا آب صلى الله عليه وسلم يا أهل البيت السلام عليكم يا أهل القبور يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالعثر الزهرة يا الله كل أسبوع جاي جنة المدينة لا تزالت السلام مسجد النبوي رسول किधर गया جنة ليس ببلد ليس على بلد الخضراء कितने 322 नंबर पे फोटो देंगे ये गल Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.